وحلاوته وجماله زي ما انتوا شايفين كده اهو، ما شاء الله. شايفين شكله عامل ازاي؟ شايفينه مفلفل ازاي؟ زي ما انتوا شايفين كده. تعالى اقول لك هنعمل الرز ازاي وازاي انا بعمله على طريقتي. اول حاجه هتجيبي كده حله على النار زي ما اهي، وهجيب فيها حبه زيت زي ما انت شايفه كده، من اللي احنا غسلناها كده زي ما انت شايفه كده اهو. هجيب حوالي منها نص كوبايه واحطها في الزيت ده زي ما انت شايفه كده، ما شاء الله زي ما انت شايفه كده اهو. جربي طريقه الرز دي وان شاء الله هتعجب. ده الرز بتاعنا بقى اللي انا بعمله جنب السمك المحمر، يعني مش بعمل سمك، مش بعمل رز صيادية، بعمل طريقتي دي في الرز. زي ما انت شايفه كده كده كفايه قوي اهو، زي ما انت شايفه كده. هجيب احمره كويس في الزيت اهو معاكم واحده واحده، بس طريقتي ان شاء الله هتعجب. زي ما انت شايفه الرز معانا بتحمر اهو، هسيبه كده لما يتحمر مع بعض كده. كل ده كده تبدا تقلبيه كده علشان ما يلزقش في بعض برضه، وحته تلاقيها لون وحته لون تاني. انا عاوزه حبايه الرز دي كلها تبقى لون واحد، مش عاوزه حبايه غامقه وحبايه فاتحه وكده. انا عاوزه شويه الرز دول كلهم يبقوا لون واحد. هيبدا ياخد لون معايا اهو. طبعا انا ايدي فيه كده على طول علشان كل حبايه رز تبقى واخده نفس اللون، يعني زي ما انت شايفه كده. تقعدي تقلبي فيه كده علشان ايه يبقى واخد لون واحد كده زي ما انت شايفه كده اهو. ان شاء الله والله هتاكلي احلى طبق رز زي ما قلت لك بالطريقه دي. ده رز معايا اهو بدا ياخد لون معايا اهو زي ما انت شايفه كده اهو. ده اللي بقى تقلب كده المرحله دي كده واحده واحده اهو زي ما انت شايفه كده. انا عاوزه اللون الذهبي الجميل الفاتح الجميل ده، مش عاوزه لا غامق قوي ولا فاتح قوي. هشوف اللون واوريه لكم مع بعض اهو. زي ما انت شايفه كده معايا اهو. شايفين اللون؟ شايفين الرز وجماله عامل ازاي؟ ما شاء الله زي ما انت شايفه كده اهو. سامعين القرمشه دي؟ انا عايزه بس ياخد دون كمان سنه بسيطه بس اهو. طبعا الكاميرا ما هيش مبينه اللون بتاعه قوي، بس انا عاوزاه اغمق كمان سنه كمان. هدي النار شويه عشان ما يتحرقش معايا زي ما انت شايفه كده اهو. زي ما قلت لك نحاول ان انت ما تشيليش ايدك علشان ما يغمقش معاكي شويه وشويه فاتحين وكده. عاوزه كل الحبات زي ما انت شايفه كده، كل حبايه نفس التانيه زي ما انت شايفه كده اه ما شاء الله. بقول لكم الطريقه بتاعته خطوه بخطوه زي ما انتم شايفين كده بكل سهوله اه. في المرحله دي اوطي النار خالص بقى علشان ايه هتخلي بالك وايدك، وهنجيب الميه بتاعتنا اه زي ما انتم شايفه كده. هنزل بالميه بتاعتنا كده بالراحه.
زي ما انت شايفه كده اهو، نزلت بحوالي نص رجل ميه زي ما انت شايفه كده، انا حوالي كوبايتين ميه كبار او ثلاثه كده كبار زي ما انت شايفه كده على كميه الرز اللي معايا. طبعا الميه دي حسب كميه الرز اللي انت غسلاه واللي عندك يعني، زي ما انت شايفه كده اهو. وابدا اعلي النار تاني على الرز. جربوا الطريقه دي واحده واحده كده معايا وان شاء الله هتاخد احسن نتيجه. هجيب حوالي معلقه ملح كبيره كده زي ما انت شايفه واحطها على الرز اهو، هديله تقليبه كده زي ما انت شايفه بالراحه اهي، وهغطي عليه النار واسيبه يقلب حوالي دقيقتين بس، وهرجع اوريه لكم تاني نشوف هنعمل ايه بعدين. هغطي عليه واسيبه حوالي دقيقتين على النار وارجع اوريه. وتعالوا تشوفوا الرز ده بعد دقيقتين، انا سبته دقيقتين بالظبط على النار زي ما انتوا شايفين كده اهو، ما شاء الله زي ما انتوا شايفين كده اهو. في المرحله دي هعمل ايه بقى؟ هنزل ببقيه الرز اللي عندي اللي مغسول زي ما انتوا شايفين كده اهو، عليه شايفين كده ما شاء الله. وهجيب عليه بقى الميه اللي هي يعني بقيه الميه اللي هتحتاجها للرز بقى تبع طبعا الرز اللي عندي. انا هجيب حوالي نص لتر حوالي كده، حوالي 3 كوبايات ميه كده زي ما انتم شايفين كده اهو. زي ما انت شايفه كده الميه اهو، احاول اغطيه بس كده بالميه، يعني اغطيه بس كده بسيط بالميه، يعني حاولي على قد ما تقدر ما تكتريش الميه علشان ما يعجنش معاكي. شوفي يعني اغطيه بس كده بحاجه بسيطه كده من فوق، واديله تقليبه زي ما انت شايفه كده. لازم تقلبيه مع بعض كويس كده في الاول اهو. بصي جربي طريقه الرز دي، والله ريحته طالعه في منتهى الجمال، احلى رز هتاكليه. دي رز حبايه وحبايه كده زي ما انت شايفه، وهتشوفي النتيجه بتاعته في الاخر هتعجبك، وطعمه والله في منتهى الجمال زي ما انت شايفه كده ما شاء الله. او زي ما قلت لك بتغطي بس بالميه كده، بتغطي الرز بالميه كده زي ما انت شايفه اهو. طبعا هنعلي النار عليه وهنسيبه لما ينشف خالص من الميه، وهرجع اوريه لكم. وتعالوا بقى اوريكم الرز بتاعنا اهو، ما شاء الله بعد ربع ساعه على النار زي ما انتم شايفين الحلاوه والجمال، والله ريحته طالعه في منتهى الجمال. بسم الله ما شاء الله زي ما انت شايفه كده، شايفين قد ايه فلفل وجميل اهو ما شاء الله، وده لونه اهو بسم الله ما شاء الله زي ما انت شايفه كده. احلى احلى رز هتاكليه ان شاء الله بالطريقه دي، شايفه كده بسم الله ما شاء الله زي ما انت شايفه الحلاوه والجمال كده.